السلام عليكم يا شباب، كيف الاخبار؟ ان شاء الله طيبين. عندنا عربية كوريلا موديل 2013 زي ما شايفين يا شباب، فيها لمبة التشيك مولعة، والعربية فيها رترتة يا شباب، فيها رترتة وقطيع زي ما شايفين. لما نحاول ندوس بنصي في رترتة، في تفتفة ظاهرة واضحة موجودة. في نفس الوقت لمبة التشيك مولعة. نبحث كمبيوتر ان شاء الله ونتبع المشكلة. زي ما شايفين ندخل على المكنة، فولت كود، سلندر مسفير ديكتد. في مسفير يا شباب زي ما شايفين. الحالة حقت العطل بيندين هوستري كرنت، فتقريبا 100% في مسفير في الغرفة رقم 2. ندخل على اللايف داتا نشوف المسفير كاونتر، نشوف هل فعلا في مسفير ولا ما في مسفير. 4 السلندر الأول والثاني والثالث والرابع زي ما شايفين يا شباب. في مسفير في رقم 2. هنا زي ما شايفين في مسفير. ده هو السبب المخلي السيارة تقطع معانا والمكنة ترجف، حتى الار بي ام معلل هنا فوق. ان شاء الله نتبع المشكلة، نشوف المشكلة شنو بالضبط. ان شاء الله نحاول نحلها ونوافيكم ان شاء الله. فزي ما شايفين يا شباب، نفك حاليا، نفك الغطا الفوق، نتبع الحياة البسيطة بسيطة. مرات تكون في فيشة مملوصة، مرات المسفير ده قد يكون العربية اتغسلت بموية، مرات يكون في مشكلة في الكويل، مشكلة في البخاخ. فلازم نتبع واحدة واحدة. أول شي نتأكد من الكويلات دي، البخاخات نازلة في محلاتها مظبوط 100%. زي ما قلت لكم يا شباب، نتأكد من البخاخات دي قاعدة نازلة مظبوط 100% ولا لا. السحالين ديل مظبوطات 100%. نتأكد تاني من الكويلات دي. الحياة البدائية انت لازم تتأكد منها. زي ما شايفين يا شباب، الفيشة دي ما قاعدة، ما نازلة. يعني شوف دي ما تطلع معاك بالساهل. دي انا ولا دوست الصقات ده، زي ما شايفين طلعت معي. برضو هنا ما بتطلع. برضو هنا زي ما شايفين، يعني 90% او 100% قد يكون مشكلتنا وين؟ في الكويل رقم 2 ده، الفيشة ما نازلة. فنتأكد، نشوف البنا الوسخانة فيها اثار موية ولا كده ولا ما فيها. نتأكد من جوا برضو، جوا برضو ما شاء الله نظيفة. فدي لازم تنزل معاك طج كده ما شاء الله. نزلت 100%. نحاول نطلعها ما بتطلع، نحاول نطلعها ما بتطلع. حاليا نفحص كمبيوتر ونتأكد. نشغل السيارة ونفحص كمبيوتر نتأكد، نشوف المسفير راح معانا ولا ما راح معانا. نفحص كمبيوتر، نتأكد، نشوف المسفير. لسه ما نمسح العطل. ندخل على اللايف داتا، شوف المسفير موجود ولا لا. المسفير لسه موجود يا شباب زي ما شايفين. المسفير لسه موجود. في الحالة دي اللي نفك، نتأكد، نمشي الخطوة الثانية ان شاء الله، نفك ونتأكد. زي ما شايفين يا شباب، حاليا المكنة فيها هزة. انا لما نفك ده زي ما شايفين المكنة صوتها بتغير مظبوط. شايفين لما ارجع الصوت بيرجع، لكن برضو العربية فيها هزة لسه. شوفوا لما نفك ده ما في اي تغيير بيحصل.
ما في اي تغير بيحصل. يعني 100% عندنا مشكلة في رقم 2. في البداية انا بحول الكويل ده من هنا لهنا او بتأكد من الكهرباء، لكن بحول الكويل من هنا لهنا اشوف المشكلة تتحول من رقم 2 لرقم 1 ولا لا، ونتابع ان شاء الله. زي ما شايفين يا شباب، انا حاليا غيرت الكويل رقم 2 في رقم 1، وخطيت رقم 1 في رقم 2. حاليا هسه كده نجرب نشغل، نشوف هل المسفير بيتحول معانا من 1 ل2 والله بيفضل في 2. اذا المسفير فضل في 2 معناتها عندنا مشكلة تانية غير الكويل، لازم نتبع برضه. عليكم السلام ورحمة الله. دقيقة بس. هسه حاليا نفحص نوع ترابل كود. انا مسحت الاعطال، ادخل على اللايف داتا كاونتر مسفير، اتأكد من الأربعة. زي ما شايفين يا شباب المسفير اتحول معانا من 2 لرقم 1. معناتها 100% مشكلتنا وين؟ في الكويل ما شغال. معناتها مشكلتنا 100% انه الكويل ما شغال يا شباب. الكويل رقم 1 ما شغال. معناتها كده كهرباتنا مظبوط 100% في رقم 2، والكويل بتاعنا الموجود في رقم 2 ده هو ما شغال، او قد يكون شغال لكن ضعيف شديد. السلام عليكم. زي ما شايفين يا شباب الكويل ده ما شغال مرة واحدة، ممكن يطلع معاي طق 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 ما شغال. 100% المشكلة وين؟ في الكويل. زي ما شايفين ده ان شاء الله في الصوت مظبوط 100%. إذا أخذنا المعلومة 100% إنه المشكلة في الكويل. شكرا يا شباب.